السلام عليكم. واش لهاد الدرجة الاخوان المملكة المغربية كترعب الكابرانات؟ راه خص الانسان الجزائري يعرف باللي الكابرانات راه بغاو يعطيو البلاد، بغاو يعطيو المعادن النادرة اللي كاينه في البلاد، يعطيو المعادن، يعطيو جميع الثروات اللي كاينه في الجزائر فقط يساعدوهم باش يقسموا المملكة المغربية. انا ما تفهموش ليا هاد الكابرانات، انا بغيت نحللكم ونفهمكم، لقيتكم يعني شخصية لا علاقة بالحياة ولا بالدين ولا لا علاقة نهائيا. الاخوان، النظام الجزائري لا علاقة بالحياة وبالدين وبالسياسه. واش انت دابا باغي تعطي الثروات ديال الشعب الجزائري من اجل قسم الوحدة الترابيه ديال المغرب؟ تيقول الميريكان ولدونالد ترامب، خلعهم دونالد ترامب. هاد الادارة ديال دونالد ترامب خرعات النظام ديال الكابرانات، تترعد، خصوص عنده المشاكل مع فرنسا. تخيل فرنسا تتسقل فيه بالصفعات وبالبزاق، تفو ماك تفو ماك، هو تيدور تيقول مراركه، مال امكم تضحكوا المراركه عليا. انت واش عارف راسك فين غادي ولا عارشاد؟ النظام الجزائري باغي يعطي جميع الثروات ديال البلاد ديالو فقط من اجل قسم الوحدة الترابيه ديال المغرب. ولكن دابا الناس الكبار الدبلوماسيين القادة ديال العالم عرفوهم بحال مبرهشين، نظام الكابرانات مبرهش. انت باغي تقسم جارك، انت ما فيكش الخير. ترى مسيحي دابا تيضحك على تبون، يهودي تيضحك على تبون، كيفاش انت باغي تقسم جيرانك؟ انت ما فيكش الخير.